السلام عليكم خوتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله يكون الحديث ديالنا حول مقابلة فتح الناظور امام نظيره النادي المكناسي. هذه المقابلة اللي عرفت فوز فريق فتح الناظور بإصابة لواحدة. كيف شاهدنا جميع مقابلة مرقاتش لواحد المستوى اللي كنا كنتسناو، وخصوصا فريق النادي المكناسي اللي ضرب واحد الوجه باهت. ما شفنا الصراحة واحد المقابلة كبيرة. لا سيما الفرق استعدوا أحسن استعداد إلى المرحلة الثانية. اليوم فريق النادي المكناسي يمنى بهزيمة أخرى تطرح أكثر من علامة استفهام. هذه ضريبة ديال تغيير المدرب. قلتها وما زال أكررها. خطأ كبير قاموا به المكتب المسير بانفصال على المدرب حسين توشة، لأن حسين توشة كان غادي في الطريق الصحيح. كان الحمد لله كانت مقابلة من بعد أخرى كنشوفوا أداء تحسن. اليوم صراحة ما شفناش واحد الفريق متجانس، شفنا عشوائية داخل رقعة الميدان. ما شفنا الصراحة اللاعبين بديك لاكرينتا اللي شفناها مع حسين توشة. مدرب محمد بورجي ما نلوموش اكثر، لان هذه المقابله الاولى اللي تيشرف عليها على العرضه التقنيه لفريق النادي المكناسي. ولكن صراحه هذا تحدي صعب لمحمد بورجي، وكنظن المقابله الاولى جاتو جد صعبه امام فتح النظر اللي منتشي بعديد النتائج إيجابية. هاد النتيجة السلبية اللي خلات نادي مكناس يتراجع في سبورة الترتيب، والفروق المطاردة اللي أصبحت أمامها نقطة أو نقطتين على بعد نادي مكناسي، وتراجع في سبورة الترتيب اللي ولا يحتل المرتبة الرابعة. صراحة يؤسف الاداء اللي شفنا اليوم. ما شفناش واحد طريقه لعب، ما شفناش. في البدايه شفنا محمد بورجي دخل بطريقه 4-3-3، ولكن في الشوط الثاني بدل طريقه اللعب ديالو، ولينا تنشوفوا 3-5-2. صراحة عندي واحد المؤاخذة على محمد بورجي. صراحة اليوم كانت عنده أخطاء كثيرة، ولا سيما في التركيبة البشرية، لأن كيف شفنا محمد بورجي لحد الآن ما تعرفش اللاعبين بواحد واحد ما عندوش واحد الوقت كافي باش يتعرف اللاعبين. كان أسبوع أو أسبوعين غير كافيين. محمد بورجي خصو الوقت كثير باش يتادابطا مع واحد الستيل النادي المكناسي، لان فريق النادي المكناسي ليس بالفريق الهين. فريق النادي المكناسي فريق اللي تيطمح هذا الموسم هذا للصعود. نتمنى بالتوفيق لمحمد بورجي. رجع الاخطاء اللي كانت في المباراه. صراحه محمد بورجي كانت عنده بعض التغييرات على التشكيله، هذا هو مؤثر على المردود اللاعبين بصفه عامه. شفنا اخطاء في وسط الميدان كثيره. كيف يعقل على سفيان الشكرني لاعب اليوم كارتيكاز، انا كنعرفو كمدافع اوسط. كيف يعقل على ان لاعب مهدي اليوسفي كظهير ايمن، وحنا كنعرفو رضا اليوسفي هو الظهير الايمن الرسمي. كيف يعقل على ان المدرب ما شفناش واحد ردة الفعل من المدرب بعد تسجيل الهدف الاول للفريق فتح الناظور. صراحة اليوم شفنا عشوائية كثيرة في وسط الميدان. شفنا أخطاء لا من مهدي النعواء ولا كذلك منعم النحيلي. صراحة وسط الميدان كان اليوم فارغ،
ما شفنا الصراحة داك التجانس اللي شفناه في المقابلات السابقة. نتمنوا من الله يصححوا هاد الاغلاط هادو. صراحة ضيعنا واحد 3 بوان نحو السباق على الصعود. وضيعنا مع فريق اللي يتنافس معنا في سبورة الترتيب. نتمنوا من الله تكون واحد 3 نقاط امام هلال طراس اللي تا هو جريح وجايب هزيمة داخل الميدان. المباراة ما تكون سهلة، مباراة غادي تكون كمباراة السد، وجميع المقابلات تكون صعبة لفريق النادي المكناسي، لأن ما بقيناش تنشوفوا الفرق باستثناء فريق شباب الريف الحسيمي اللي كنتأسفلو. هذا الفريق اللي لم يفوز بعد بأي مباراة. نتمنى هاد النتيجة هذه ما تأثرش على اللاعبين، ويكون واحد لادي كليك من المدرب باش يخرجهم من هذا الضغط النفسي اللي على اللاعبين. صراحة ما نقدروش نطلبوا منهم أكثر من هذا الشيء هذا، لأن اللاعبين الله يحسن العوان عليهم واحد الضغط كبير لا من طرف المكتب ولا من طرف الجمهور. الله يحسن لهم العوان. نتمنوا تصلح بعض الأخطاء وما نلوموش المدرب أكثر. كان المقابلة الأولى ما نقدروش نقيموا العمل ديالو، ولكن نتمنوا له كامل التوفيق مع فريق النادي المكناسي، ونتمنى مسيرة موفقة لجميع الفرق، ونتمنى تكون واحد المنافسة شريفة ما نشوفوش بعد تلاعبات في المقابلات، لأن احنا في حاجة ماسة النزاهة لجميع الفرق. اللي نتمنى هو فريق النادي المكناسي يظفر بورقة الصعود لهذا الموسم هذا، لأنه من العيب والعار أننا نشوفوا فريق النادي المكناسي بالحجم ديالو بالتاريخ ديالو بالجمهور بالرجال ديالو نشوفوا مازال موسم آخر في الأقسام الهوات. مازال كيتسناونا مقابلات كثيرة اللي غادي تكون داخل الميدان. نتمنى نستغلوا هذا العامل ديال داخل الميدان ونفوزوا بهم. كنظن الا فزنا في هذه المباريات هذو اللي يكونوا داخل الميدان غادي نخطو واحد الخطوة كبيرة نحو الصعود الى القسم الوطني الثاني. نتمنى يكونوا اللاعبين عند حسن الظن الجمهور اللي كيستنى فريق الصبر هذا الصعود هذا. صراحة كيف تنشوفوا النتائج، بداو الفرق اللي عندها الرغبة باش يصعدوا، بدينا تنشوفوا واحد كوكبة بدات تتفرق. لهذا نتمناو من فريق النادي المكناسي ما يجيش يضيع النقاط. كانوا اخطاء كثيره في داخل المباراه، كنتمنى يتعالجوا هاد الاخطاء هادو ونمشيو بالفريق لبر الامان باذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.